الهند وباكستان، حرب باردة بين البلدين وتلويح بعصا الأسلحة النووية. عاد التوتر ليخيم من جديد على العلاقة بين الجارتين الهند وباكستان في أعقاب تبادل إطلاق النار بين القوات العسكرية على حدود البلدين عن وقوع قتلى وجرحى من الطرفين. وترشق الجانبان الاتهامات بشأن المبادرة إلى إطلاق النار بين الجانبين ودفع الطرفين إلى إطلاق تصريحات لا تخلو من مبالغة وتضارب بشأن الخسائر والضحايا والمسؤولية. وبالرغم من رفض باكستان الاتهامات الموجهة إليها بشأن دعم جماعات متشددة أو بالضلوع في العمليات المسلحة التي يشهدها إقليم كشمير بين الحين والآخر، فإن الهند تصر على ضرورة اتخاذ باكستان لخطوات بناءة لمكافحة الجماعات الإرهابية داخل أراضيها. تاريخ الخلاف. ومنذ استقلال باكستان عن الهند عام 1947 والعلاقات بين الدولتين تشهد مسارات من التوتر والاضطراب، وذلك بفعل تباين المصالح بينهما ووجود ملفات متراكمة ظلت مستعصية على الحل، أهمها الصراع حول إقليم كشمير الحيوي. وقد ازدادت مخاطر هذا الصراع مع دخول الجانبين في سباق نووي محموم كاد في الكثير من المناسبات أن يغرق المنطقة برمتها في حرب مدمرة ومكلفة. يمتد الصراع الهندي الباكستاني لأكثر من نصف قرن من الزمن، تورط خلاله الطرفان في 3 حروب، 2 منها بسبب إقليم كشمير. كانت المواجهة الأولى بسبب هذا الإقليم سنة 1947، أما الثانية فاندلعت عام 1965 بفعل النزاع على هذا الإقليم أيضا، بينما اندلعت المواجهة المباشرة الثالثة بينهما في بداية السبعينيات من القرن الماضي، بعدما تدخلت خلالها الهند لدعم بنغلاديش عسكريا لتستقل وتنفصل نهائيا عن باكستان عام 1971. نزاع كشمير. وبالعودة إلى مشكلة إقليم كشمير التي تعد محورا أساسيا في الصراع بين الطرفين، فإن ما يستدعي حالة التوتر بين البلدين هو وجود معارضة كشميرية مسلحة تناوش القوات الهندية في الإقليم على الدوام، وتشن كذلك هجمات على مواقع القوات الهندية باستمرار. فبادرت الهند إلى اتهام باكستان بتقديم الدعم لهذه الجماعات أو إيوائها. ويعتقد بعض الباحثين والمراقبين أن حركة المعارضة المسلحة في كشمير مستقلة يتزعمها سكان الإقليم. تطور الصراع بين الطرفين ليأخذ طابعا استراتيجيا، وهو ما عكسه توجه الطرفين منذ فترات مبكرة إلى السعي للولوج إلى النادي النووي. فخروج باكستان في مطالع السبعينيات منهزمة في حربها مع خصمها التاريخي الهند، وما تلاها من انفصال باكستان الشرقية والمعروفة باسم بنغلاديش عنها، ودخول الهند سنة 1974 معترك التجارب النووية، دفع بباكستان إلى تعزيز جهودها في سبيل امتلاك هذا السلاح لتأمين كيانها واستقلالها في إطار سياسة الردع المتبادل. وفي صيف عام 1998 وبعد أن أجرت الهند 5 تجارب نووية دفعة واحدة كرسالة منها للصين وباكستان لتؤكد تموضعها ضمن التوازن الاستراتيجي داخل المنطقة وطموحها لنزع اعتراف دولي يقر بها كقوة دولية كبرى، قامت باكستان وكرد فعل على ذلك بإجراء 6 تجارب مماثلة، وهو الأمر الذي خلف مزيجا من الدهشة والترقب والخوف في أوساط المجتمع الدولي من أن يتحول هذا السباق النووي المحموم الذي اتخذ مسار تجارب على صواريخ بعيدة المدى قادرة على نقل رؤوس نووية إلى مواجهة مباشرة تعصف بالأمن الإقليمي للمنطقة برمتها. وحتى يومنا هذا يستمر سباق التسليح بين الجارتين، ولا تمر فترة وجيزة من الزمن إلا ويتخللها تراشق اتهامات وتهديدات تنذر باقتراب المواجهة العسكرية. إليك عزيزي المشاهد مقارنة تفصيلية للقدرات العسكرية بين البلدين. المخزون البشري.
تمتلك جمهورية الهند رابع أقوى جيش في العالم بحسب تصنيفات موقع جلوبال فاير باور المختص برصد المؤسسات العسكرية حول العالم، وثاني أكبر جيش في العالم من حيث العدد، حيث بلغ عدد الأفراد ضمن الخدمة 1,320,000 جندي ونحو 2.4 مليون ضمن الاحتياط. وبحسب ذات الموقع للتصنيفات العسكرية، فقد جاء الجيش الباكستاني في المرتبة 17، ويبلغ عدد الأفراد العاملين في الجيش الباكستاني 638,150 من الحرس الوطني، بالإضافة إلى 500,000 جندي ضمن الاحتياط. القوات البرية. تضم القوة البرية للجيش الهندي 7,290 دبابة و11,000 مركبة مدرعة و800 مدفع ذاتي الحركة و4,060 مدفعا ميدانيا و266 راجمة صواريخ، في حين تمتلك نظيرتها الباكستانية 4,180 دبابة وقرابة 4,000 مدرعة، إضافة إلى 307 مدافع ذاتية الحركة و1,240 مدفعا ميدانيا و144 راجمة صواريخ. القوات الجوية. ومن حيث القوة الجوية، يمتلك الجيش الهندي 2,185 طائرة حربية، بينها 590 مقاتلة، أكثرها هي طائرات ميج 21 وميج 29 وطائرات ميراج 2000 وطائرات سو 30 و804 طائرات هجومية، معظمها أيضا من طراز ميج 27 روسية الصنع، وطائرات جاكوار البريطانية، وأكثر من 700 طائرة شحن عسكري، إضافة إلى 250 طائرة تدريب، بالإضافة إلى 720 مروحية عسكرية، منها 15 مروحية هجومية من طراز مي 24. بينما لا يتجاوز أسطول القوات الجوية الباكستانية 700 طائرة، منها 142 طائرة هجومية من طرازات F-15 وميراج 2000 وميراج 5 ومقاتلات ميراج الاعتراضية والمقاتلات الأشهر F-16 الأمريكية، إلى جانب طائرات أنتونوف N-26 وبوينغ 707 وإيرباص A-310 ولوكهيد C-130 وهيركوليز من طرازي CN-23 وL-78MB وفوكر F-2، وتؤدي هذه الطائرات وظائف الخدمة والرصد والإمداد والتشتيت. ورغم الفرق الكبير بين القوتين من حيث الأعداد، إلا أن سلاح الجو الباكستاني يتفوق من حيث التقنية والمميزات المتطورة، على عكس نظيره الهندي الذي يستخدم الطائرات السوفيتية القديمة بعض الشيء. القوات البحرية. بلغ عدد الأفراد العاملين في البحرية الهندية 60,000 جندي، وبعتاد بلغ 9 سفن حربية و8 مدمرات و29 فرقاطة وحاملة رؤوس نووية واحدة و14 غواصة و32 زورقا قتالي، وأكثر من 200 من الزوارق الصغيرة متعددة المهام. ويقابلها في البحرية الباكستانية 33,000 جندي و9 فرقاطات و8 غواصات و17 سفينة للدوريات والعمليات الساحلية و8 طائرات لديها القدرة على خوض المعارك البحرية، إضافة لأكثر من 70 زورقا قتاليا. الأسلحة النووية. لا بد من العودة للحديث عن الأسلحة النووية في هذه المقارنة، فعلى الرغم من الأسلحة النووية أو البيولوجية أو النيترونية وحتى قنابل الهيدروجين، تعتبر أسلحة ردع ومعيارا لقوة جيش ما أكثر من كونها سلاحا تدميريا، لكن لا يمكن الجزم بعدم استخدامها. فما حجم هذا السلاح لكل من البلدين؟ الهند. رغم أن الهند لم تصدر أي بيانات رسمية عن حجم ترسانة أسلحتها النووية، إلا أن التقديرات الأخيرة تشير إلى امتلاكها ما بين 130 و 140 سلاحا نوويا، وقد أنتجت ما يكفي من البلوتونيوم
المخصص لصنع الأسلحة النووية والقادر على إنتاج 150 إلى 200 سلاح نووي آخر. كما أشارت تقارير سابقة إلى أن الهند لديها 800 كيلوغرام من البلوتونيوم، وهو المخصص للمفاعلات النووية، مع 8300 كيلوغرام بالمجمل من البلوتونيوم المخصص للأغراض المدنية، وهذه الكمية كافية لصنع 1000 سلاح نووي تقريبا في حال تم استخدامها لأغراض عسكرية. باكستان. تعتبر باكستان متأخرة بسنوات عن البرنامج النووي الهندي، حيث مثلت تجربة القنبلة النووية الهندية عام 1972 صدمة عنيفة للقادة الباكستانيين الذين فتحوا المجال للعلماء بسرعة التحرك لسد الثغرة التي أحدثتها التجربة الهندية. وقامت كندا في عام 1974 بتزويد باكستان بمفاعل من نوع الماء الثقيل مع منشأة لإنتاج الماء الثقيل، وقد قام العلماء الباكستانيون بعد ذلك بزيادة قدرة هذا المفاعل إلى 50 ميجا وات لتخصيب اليورانيوم بغرض الاستخدام العسكري. وتفيد تقارير عسكرية بأن باكستان تحوز اليوم أكثر من 110 رؤوس نووية، ولكون باكستان هي الدولة الإسلامية النووية الوحيدة في العالم، فقد أسهم في تمويل برنامجها النووي دول عربية كالسعودية وقطر. كما دعمت العديد من الدول العربية والإسلامية حول العالم حكومة باكستان في ظل مواجهتها للعقوبات الأمريكية واليابانية التي سعت لمنع باكستان من حصولها على السلاح النووي. شاركنا عزيزي المشاهد رأيك، هل يؤدي التصعيد القائم بين الجارتين إلى نشوب حرب رابعة بينهما؟ وبرأيك لمن ترجح الكفة في حال المواجهة؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.